السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة. مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد ودائما في الدرس ديال المنطق. من بعد ما هضرنا على البروبوزيسيون وهضرنا على الفونكسيون بروبوزيسيونيل وهضرنا على لي كوانتيفيكاتور، دابا جا الدور باش نهضر على ثاني حاجة في هذا الدرس هذا اللي هي لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون. يعني البروبوزيسيون ماتيماتيك ولا اسيرسيون ماتيماتيك ولا العبارة الرياضية ولا العبارة المنطقية كتعرف شنو هي. نذكر بها ماشي مشكل. قلنا هي كل نص رياضي يحمل معنى، يعني توت اينونسي ماتيماتيك اللي غادا تكون يا اما صحيحه اما خاطئه، وما عمرها ما تكون صحيحه وخاطئه في نفس الوقت. وقلنا العباره اذا كانت صحيحه دائما تبقى صحيحه، كانت خاطئه كتبقى دائما خاطئه. وقلنا العباره كنرمز لها باحد الرموز، اما بي اما كي اما ار اما اس. ودابا غادي نبقاو مع اول اوبيراسيون على لي بروبوزيسيون اللي هي ليكيفالونس. الا جينا للديفينيسيون هنايا كنقولوا اون دي كو دو بروبوزيسيون بي يو كي، يعني كنقولوا جوج العبارات. وقلنا العباره كتعرف شنو هي بي يو كي سون ايكيفالونت، يعني متكافئتان. كنقول بلي انا واحد جوج العبارات متكافئين سي زون لي ميم فالور دو فيغيتي. غتقول لي ما عرفتش شنو هي فالور دو فيغيتي، غنقول لك لا، يا قلنا العباره اما تكون خاطئه اما تكون صحيحه. هذه كلمه خاطئه وهذه كلمه صحيحه كتسمى لا فالور دو فيغيتي دون بروبوزيسيون. وما قلنا ما كنبقاوش نقولوا لها فوس ولا فغي، قلنا كنبقاو نديروا لها احد الرموز. الا كانت صحيحه اما كندير لها واحد ولا في، ولا كانت خاطئه اما كندير لها الصفر ولا اف يعني فوس. مزيان. وهذاك ليكيفالونس كنوطيه واحد الرمز هذا اللي كيعني التكافؤ. ربما هنا الرمز ما بينش، غادي نوضحوا لكم هنايا كيعني التكافؤ. يعني هاد العبارتان متكافئتان كتقول لها سيري عندي وانا نمشي عندك، يعني بحال بحال. دابا العبارات فوقاش يكونوا متكافئين الا كان عندهم نفس الفالور دو فيغيتي، اما صحاحين بجوج اما خاطئين بجوج. هنايا الا جيت لهذا الجدول هذا هنا عطيتك كتقول لي علاش رتبتي هادو على هاد الشكل، غنقول لك لا، غير بغيت ندير الاحتمالات الممكنه. يعني هاد العبارات اما يكونوا صحاح بجوج اما خاطئين بجوج، اما هذه صحيحه وهذه خاطئه ولا هذه خاطئه وهذه صحيحه. المهم درنا كاع الاحتمالات الممكنه. ولكن انا شنو كيهمني التكافؤ، كيهمني العبارتان يكونوا متكافئين. يعني بي تكافئ كيو. يعني قلنا فوقاش العبارتان على حساب الديفينيسيون. غير واحد الملاحظه دائما غنبغي نشير ليها، راه الرياضيات ما هي الا خاصيات وقواعد وتعاريف، ضبطهم ما عمرك ما تخاف. راه يكذب عليك شي واحد يقول لك انا عندي معلومات، انا اللي كنشرح لكم في هذا الفيديو والله ما نعطيكم شي حاجه من عندي، غنعطيكم فقط التعاريف. يعني داكشي اللي قريت في كتب، داكشي اللي قريت في مراجع كنشرحو لكم، اما انا ما غنعطيك حتى حاجه. راه اي كتاب مشيتي ليه غتلقى الديفينيسيون هذا، تلقاه باللونغلي، تلقاه بالعربيه، تلقاه بالامازيغيه، اي لغه بغيتيها غتلقاه. خلاصه القول الرياضيات ما هي الا خاصيات وقواعد وتعاريف، خاصك تبقى تلعب بهم وتكون عارفهم. نرجعوا للموضوع ديالنا. قلنا انا كيهمني التكافؤ، يعني بي تكافئ كي. فوقاش هاد العبارتان يكونوا متكافئين الا كان عندهم نفس الفالور دو فيغيتي. الا جيت هنا بي و كي، او ما تنساش راه بي تكافئ كي حتى هي كتولي عباره، يعني بي عباره وكي عباره، والتكافؤ ديالهم حتى هو عباره، حتى هو بروبوزيسيون ماتيماتيك. يعني فوقاش تكون صحيحه الا كان عندهم نفس الفالور دو فيغيتي. هما بحال هنايا غتكون صحيحه. علاش درت واحد الا كترمز الصح؟ هنايا مختلفين، هذه صحيحه وهذه خاطئه، دونك هذيك العباره غتكون خاطئه. هنا مختلفين غتكون خاطئه، ولكن هنا بحال شي مخاطئين بجوج غتكون صحيحه. دونك شنو هو التكافؤ ديال العبارتان؟ يعني كيعطيني عباره كتكون صحيحه الا كان عندهم نفس الفالور دو فيغيتي. كنتمنى هذا الشيء يكون واضح. ودابا غادي ندوز لواحد العمليه اخرى على لي بروبوزيسيون اللي هي لا نيغاسيون، بالعربيه كتسمى النفي. هنايا نبقاو مع الديفينيسيون، كنقولوا او نابيل لا نيغاسيون ديال بروبوزيسيون لوجيك بي. النفي ديال من؟ ديالي انا ولا ديالك انت؟ لا، كنقولوا نفي عباره، هذيك العباره كنرمز ليها بي. والنفي ديال العباره راه حتى هو عباره، غير هو النفي ما كنخليهش بي، كنزيد عليها واحد الرمز، كندير ديك البار الفوق ولا عندها نوطاسيون وحده اخرى. يعني انا عطيتك هذه العباره بي وقلت لك النفي ديالها اما دير ليها بحال هكا ولا دير ليها بحال هكا كتبقى صحيحه. يعني كيتسمى النفي ديال العباره. فوقاش النفي ديال العباره شنو نقول عليه؟ هذيك البروبوزيسيون لوجيك بي بار فوس الا كانت بي فري، وفري الا كانت بي فوس. يعني هنا كاين بحال قلتي هذيك الا كانت صحيحه الاخرى خاطئه، والاخرى الا كانت خاطئه هذيك صحيحه. يعني عباره والنفي ديالها دائما الفالور دو فيغيتي كيكونوا عندهم مختلفين. الا كنتي تي صحيحه انا خاطئه، كنتي تي خطا انا صحيحه. عطيتك هنا بي وعطيتك بي بار، يعني البي الاحتمالات الممكنه اما تكون خاطئه اما تكون صحيحه. هنايا في حاله الا كانت بي خاطئه بي بار غتكون صحيحه، غنرمز ليها بواحد. وفي حاله الا كانت بي صحيحه بي بار غتكون خاطئه. يعني نفي عباره حتى هو عباره، ما كنرمزليش ببي وانما كنرمز ليه ببي بار ولا كنرمز ليه بهذا الرمز هذا. وفوقاش تكون صحيحه الا كانت بي خطا، وفوقاش تكون خطا الا كانت بي صحيحه. يعني دائما كاين بيناتهم واحد كيف غنقولوا النفي.
دابا غادي نبقاو مع بروبريتي يعني خاصيات، وكذلك غندير لكم حتى البرهان. الا جينا للخاصيه الاولى يعني النقطه الاولى، الا شديتي واحد العباره ودرتي لها النفي جوج المرات كتبقى على نفسها. وهنايا بي تكافئ كي، هنا راه واخا دير التساوي ما كاينش مشكله، يعني العبارات الا كانوا متساويين راه عندي الحق ندير بيناتهم تساوي ولا ندير التكافؤ، راه ما كاينش مشكل. راه العبارات الا كانت عندهم نفس الفالور دو فيغيتي راه نقدر ندير بيناتهم التساوي ما كاينش مشكل. دونك هنا واخا دير تساوي راه ما كاينش مشكل، يعني كتبقى صحيحه. هاد العباره هذه اللي هي بي تكافئ كي هي نفسها بي بار تكافئ كي بار. غتقول لي كيفاش؟ غنقول لك البرهان، يعني اي خاصيه تعطات ومع اي خاصيه ولا تيوريم وما عندهاش المبرهنه فراه في اي لحظه قادره تنفع. لهذا غنديروا البرهان وغادي نستعان باش بالجدول الحقيقه اللي كيتسمى طابلو دو فيريتي. هنا شنو غادي ندير؟ انا غادي نحاول نديمونطري لكم الاولى عاد ندوز للثانيه ان شاء الله. المهم بالنسبه للبوان الاولى عطيتك بي ها هي، ولكن انا شنو بغيت نبين ان بلي بي راه هي بي بار جوج المرات، يعني درت النفي عاود درت النفي. ها بي الا نفيتها اش قلنا بي هذه صحيحه الا كانت هذه خاطئه وخاطئه الا كانت هذه صحيحه. دونك هذه كي دايره خاطئه دونك غتكون هذه صحيحه بكل بساطه. هذه الا كانت صحيحه كي غتكون هذه غتكون خاطئه. مزيان. هنايا هذه كتعامل معها على اساس عباره واحده اخرى حتى هي غادي تنفيها، يعني يعني البار ديال بي بار راه هو النفي ديالها مره اخرى، يعني هذيك تولي تتعامل معها على اساس بحال غير واحد البروبوزيسيون اللي هي كي، يعني حتى هي غتعاود دير لها النفي. مزيان. هنا غتعاود تنفي هذه الا كانت صحيحه العاود تنفيتها غتكون خاطئه، وهذه هنا هي خاطئه العاود تنفيتها غتكون صحيحه. يعني الا لاحظتي من الجدول باللي ان هذا الجدول هذا كيساوي هذا، يعني هادو بحال بحال، يعني 0 0 1 1. هذا كيعني باللي ان بي تكافئ بي بار ولا تساوي ما كاينش مشكل، يعني بي تساوي بي بار. واخا دير تساوي ولا دير التكافؤ راه ما كاينش مشكل. دابا غادي ندوزو للبرهان الثاني. انا هنايا لاحظت عندي واحد الجدول وخاصني نبين ان هذه عندي بي، وهنا درت الاحتمالات الممكنه، يعني ملي كندير بي وكي كندير كاع الاحتمالات الممكنه، اما صحيح بجوج، اما هذه صحيحه وهذه خطا، هذه خطا وهذه صحيحه، ولا صحيحه صحيحه. انا شنو كيهمني؟ خاصني نبين هذه تكافئ هذه. اولا خاصني نبحث على التكافؤ ديالهم، ها هو خاصني نبين التكافؤ هو الاول، يعني غادي ندير بي تكافئ كي. وقلنا فوقاش عبارتان التكافؤ ديالهم كيكون صحيح، يعني عبارتان كيكونوا متكافئين الا كانت عندهم نفس القيمه. الا لاحظتي هنا عندهم نفس القيمه الوغ هذه العباره هذه غتكون صحيحه. هنا قيمتان مختلفين غتكون صفر، مختلفتين غتكون صفر. هنا بحال بحال غادي تكون واحد، يعني صحيحه. قلنا عبارتان الا كانت عندهم نفس الفالور دو فيغيتي دائما هنايا كتكون هذه صحيحه. كانوا عند الفالور دو فيغيتي مختلفين كدير الصفر لانها عباره خاطئه. مزيان. انا لقيت هذه، شنو باقي ليا؟ باقي خاصني نلقى هذه، يعني باش نلقى هذه خاصني بي بار وندير كي بار عاد ندير لهم حتى هما التكافؤ. راه بي بار عباره وكي بار عباره ونعاود ندير لهم التكافؤ. دونك غنمشي نقلب على بي بار ما كاينش مشكل. ها هي الا درت بي بار النفي ديالي انا ماشي ديالي انا، ديال هذه العباره هذه. دونك النفي ديال واحد العباره الا كانت صحيحه كيولي هو خاطئ، كانت الاخرى خاطئه كيولي صحيح. دونك انا نفيت غتعطيني صفر، غنفي هذه غتعطيني هنا صفر، هنا غادي ندير واحد وهنا غادي ندير واحد بكل بساطه، ما عندي حتى مشكل. انا باقي خاصني كبار. ها هي كبار باش غادي نبحث عليها غندير لها بحال هكا كبار. غنجي هنايا فوقاش كبار تكون صحيحه الا كانت هذه خاطئه، وتكون خاطئه الا كانت هذه صحيحه. انا كنلاحظ باللي كي دايره صحيحه اذا اش غتكون كبار خاطئه. هذه كي دايره هنايا خاطئه الاخرى غادي تكون صحيحه. هذه كي دايره صحيحه الاخرى غادي تكون خاطئه، وهذه خاطئه الاخرى غادي تكون صحيحه. ولكن انا راه مازال ما ساليت، انا كنبحث على بي بار تكافئ كي بار، يعني حصلت على واحد جوج العبارات جداد، يعني عبارتان جديدتان، يعني عبارات جداد. هنا غندير لهم التكافؤ، يعني فوقاش التكافؤ كيكون صحيح الا كان عندهم نفس الفالور دو فيغيتي. انا غنمشي نقلب هاد الجوج هادو فوقاش عندهم نفس الفالور. كنلاحظ باللي صفر صفر عندهم نفس الفالور ندير واحد، هنايا مختلفين ندير الصفر، هنا مختلفين ندير الصفر، وهنايا بحال بحال غادي ندير واحد. وهذه اللي كتبت هنا شنو هي؟ ما هي الا بي بار تكافئ كي بار. ها هي يعني بي بار تكافئ كي بار. الا جيت للجدول هنا انا اش خاصني نبين؟ خاصني نبين هذه اللي فيها بي تكافئ كي، يعني هي نفسها هذه ها هي. وإلا جيت هنا ها هي. دونك اش كتلاحظ باللي عندهم نفس القيم. يعني هذا اش كيعني باللي ان بي تكافئ كي بار ها هي، عفوا بي تكافئ كي ما هي الا كي بار، عفوا بي بار تكافئ كي بار. هاد الخاصيات هادو راه عندهم واحد الاهميه كبيره، سيرتو في لي تيوريم وفي الخاصيات راه عندهم مهمه، عندهم سيرتو في البرهان. هاد الخاصيات عندهم واحد الاهميه اللي هي كبيره بزاف. من بعد ما درنا ليكيفالونس، درنا لا نيغاسيون، درنا البروبريتي ودرنا البرهان، وكنتمنى هادشي يكون واضح. ودابا غادي ندوز لاوبيراسيون وحده اخرى.
بالنسبه لثالث العباره غادي نهضر عليها في هذا الفيديو هذا، اللي هي الكونجونكسيون. الكونجونكسيون كيتسمى العطف باللغه العربيه، الا ما خفت نكذب كيتسمى العطف، يعني الكونجونكسيون هو العطف. مزيان. هنا الا مشينا للديفينيسيون، ايطوندوني دو بروبوزيسيون، عطاك واحد جوج العبارات لوجيك، يعني عباره منطقيه كتعرفها ما عندكش فيها مشكل. بوكي عطيناك جوج العبارات، كنقولوا اون نابيل الكونجونكسيون ديال دوك العبارات بجوج راه حتى هو عباره. يعني الا كان النفي عباره حتى الكونجونكسيون عباره، الا كان ليكيفالونس عباره حتى الكونجونكسيون راه عباره. راه واحد العباره لوجيك. والعباره شنو كنعرف على اما صحيحه اما خاطئه. اذا الكونجونكسيون عباره ديال من؟ ديال بوكي. فوقاش يكون صحيح؟ صحيح الا كانت بوكي سون فري على فوا وكنرمز ليه ببي هكا، هذا الرمز هذا، ولا عنده رمز اخر ندير بي اي كيو، يعني هذه كتعني اي يعني و، يعني كنقول بي وكي. اذا شنو هو الكونجونكسيون ديال واحد جوج العبارات؟ كنرمز ليه بهذا الرمز هذا وتا هو راه عباره. فوقاش يكون صحيح؟ الا كانت بوكي صحاح في نفس الوقت. اذا علاش غادي نبحث انا ها بي ندير لها هاد الشابو هكا؟ اذا فوقاش غادي يكون صحاح؟ الا كانوا صحاح بجوج على فوا، يعني في نفس الوقت. يعني الا لاحظتي هنا وهنا صحاح بجوج اذا غيكون صحيح، وما تبقى كل شيء خاطئ. اذا شنو هو الكونجونكسيون ديال واحد العباره بوكي؟ حتى هو عباره. وفوقاش تكون صحيحه؟ صحيحه الا كانت بوكي صحيح في نفس الوقت. نقدر نرمز ليه بي هذا الرمز هذا، ولا ندير ليه بي اي كيو، يعني بي اي كيو راه هي كتعني الكونجونكسيون وبالعربيه كيعني العطف. دابا غادي ندوزو للعمليه الرابعه اللي هي الديجونكسيون. الديجونكسيون كنظن كيتسمى الفصل، بالعربيه كيتسمى الفصل. عطيناك واحد جوج العبارات بيوكي، كنقولوا ديجونكسيون ديال بيوكي. راه شوف كيف ما الكونجونكسيون جوج العبارات عباره، حتى الديجونكسيون حتى هو عباره، غير هو ديال واحد بيوكي، ومن حقه حتى هو نقول عليه هو صحيح ولا خاطئ. فوقاش يكون صحيح؟ اون ابيل ديجونكسيون دو بيوكي لا بروبوزيسيون، وكنرمز ليها بهذا الرمز هذا، كنرمز ليها بي هكا، ولا عندها الرمز اخر كنقول بي او كيو، بحال اما تقول بي هذا الرمز كي ولا تقول بي او كيو. فري صحيحه الا كانت وحده من دوك الجوج صحاح. يعني علاش كنبحث انا؟ كنبحث على بي، يعني ديسجونكسيون ديال هاد العبارات هادو اللي غنرمز ليه بحال هكا. الصحيح يكفي غير وحده في دوك الجوج، الا كانوا صحاح حتى هو صحيح. الا جيت هنا انا راه لقيتهم بجوج صحاح، ولكن انا باغي وحده دونك راه صحيحه. قال لك غير وحده، وحده كافيه، وحده لا كانت صحيحه راه كافي باش تكون هي صحيحه. هنا عاوتاني عندي وحده صحيحه دونك راه غتكون صحيحه. هنايا عندي وحده ثانيه صحيحه دونك غتكون صحيحه، ولكن هنا عندي بجوج خاطئين، ما عندي حتى شي وحده صحيحه. كون كانت عندي شي وحده صحيحه غنقول باللي ان الديجونكسيون راه صحيح، ولكن في هذه الحاله غادي يكون خاطئ. كنتمنى هذا الشيء هذا يكون واضح. هضرنا على الكونجونكسيون، هضرنا على الديجونكسيون، ودابا غادي ندوزو لواحد الخاصيات، وهاد الجوج هادو عندهم كيتسمى واحد القانون انا غادي نهضر عليه. بالنسبه للبروبريتي قال لك سوا بي اي كيو دو بروبوزيسيون، جوج العبارات عندي الوغ، دونك راه عندي هاد الخاصيه الاولى هذه، وعندي هاد الخاصيه، يعني بي كونجونكسيون كي الا درتي لها النفي راه هي نفسها الا درتي النفي ديال بي بحدها ودرتي مع ديجونكسيون ديال كبار. نفس الشيء عاوتاني بالنسبه لهاد العباره هذه، شدينا بي ودرنا ليها ديجونكسيون مع كي ودرنا لها النفي، كتبقى هي النفي ديال بي التقاطع، بحال هنا عندك الشكل ديال التقاطع، يعني الكونجونكسيون ديال كبار، وهادو كيتسمى الوادو مورغان، يعني قوانين ديالاش ديال مورغان، قوانين مورغان. مزيان. هنايا غادي ندوز للبرهان، يعني باش نبرهن هاد الجوج صحاح غادي نمشي لواحد الطابلو دو فيريتي. هنايا باش نمشي للطابلو غنحاول نبرهن على الاولى. هنا اولا خاصني نلقى بي كونجونكسيون كيو، ها هي بي عندي كيو عندي، خاصني نبحث على بي كونجونكسيون كيو. شنو هي بي كونجونكسيون كي؟ فوقاش تكون صحيحه الا كانوا بجوج صحاح حسب الديفينيسيون. الا جيتي فوقاش يكون الكونجونكسيون صحيح الا كانوا صحيح في نفس الوقت. اذا هادوك بجوج صحاح في نفس الوقت، ما تبقى كل شيء صفرات، يعني كل شيء خطا. مزيان. ولكن انايا خاصني بي كونجونكسيون كي وندير ليهم البار، ها هما، يعني البار النفي ديال هذه هنا غتكون هنا صفر، الا نفيت هذه تعطيك واحد، تعطيك واحد هنا وتعطيك واحد، دونك هذيك الاولى اللي كتبحث عليها هي لقيتيها. دابا خاصك تقلب على الطرف الثاني هذا، دير بي بار بحدا كي بار بحدا، ومن بعد دير ليهم ديجونكسيون تشوفهم صحاح ولا لا. مزيان. هنا خاصني بي بار ها هي، دونك بي بار اش غتكون؟ قلنا بي بار صحيح الا كانت هذه خاطئه، وخاطئ الا كانت هذه صحيحه. هذه صحيحه دونك غادي يكون بي بار صحيح، عفوا خاطئ، هنا خاطئ، هنا غادي تكون صحيحه، وهنايا صحيحه. مزيان. باقا خاصني كبار، ها هي كبار. اذا كبار اش غتكون؟ قلنا كبار نفس الشيء عاوتاني، غتكون هنايا خاطئه، هنا صحيحه، هنا خاطئه،
وهنايا غادا تكون صحيحه بكل بساطه. مزيان، ولكن انا شنو خاصني بي بار كونجونكسيون كي بار. بمعنى الا رجعت للديفينيسيون فوقاش ديسجونكسيون، عفوا ماشي الكونجونكسيون، هضره ديسجونكسيون، فوقاش يكون صحيح غير وحده في دوك الجوج الا كانت صحيحه هذاك يعني راه بلا صحيحه. الا جيت هنا عندي بجوج صحاح دونك غتكون صحيحه، هنا وحده فيهم صحيحه غادا تكون صحيحه، هادو وحده فيهم صحيحه غتكون صحيحه، ولكن الا جيت هنايا حتى وحده فيهم ما صحيحه اذا غتكون خاطئه. انا شنو خاصني نبين باللي ان هذه واش هي نفسها. الا جيتي للجدول كتلاحظ راهم بحال 0 0 1 1 1 1 1 1. هذا اش كيعني باللي ان هذه العباره تكافئ هذه العباره ولا هذه العباره كتساوي هذه العباره. كنتمنى هذا البرهان هذا يكون واضح ومفهوم. ودابا غادي ندوز للبرهان ديال الخاصيه الثانيه بنفس الشيء. عاوتاني هنايا غنمشي نقلب على بي ديسجونكسيون كيو. ها هي بي ديسجونكسيون كيو، عاد ندير ليها النفي. يعني فوقاش يكون ديسجونكسيون صحيح الا كانت غير وحده من دوك الجوج صحاح راه كيعني صحيح، ولكن انا راه عندي جوج صحاح ماشي وحده. ها هي هنا عندي وحده فيهم صحيحه، هنا غتكون صحيحه ولكن هنا غتكون خاطئه لان حتى وحده فيهم ما صحيحه. غندير ليها النفي يعني البار بي وندير ليها البار. الا درت لها البار غتكون عندي الصفر، هنايا الصفر عفوا هنايا غتكون عندي الصفر وهنايا غتكون واحد. مزيان، انا ساليت مع الكوطي هذا، هاد الطرف هذا ساليت معاه، خاصني نجبد هذا. اولا خاصني بي بار كنقلب عليها، ها هي بي بار غنرجع هذه، يعني الا كانت هذه صحيحه بي بار غتكون خاطئه، كانت خاطئه تكون بي بار صحيحه. دونك غتكون الصفر غتكون واحد هنايا وواحد. مزيان، دابا غادي ندوز للكيبار. الكيبار غادي نحاول ننفي هذه، غتكون عندي هنايا كيبار عفوا غتكون هنايا الصفر، هنايا تكون عندي واحد، هنا غتكون عندي الصفر وهنايا غتكون عندي واحد. ولكن انا شنو كيهمني؟ راه خاصني بي بار كونجونكسيون ديال مع كيو، يعني الكونجونكسيون ديال هاد العبارات هادو. قلنا فوقاش الكونجونكسيون كيكون صحيح الا كانوا العبارات صحاح في نفس الوقت. الا جيت هاد العبارات هادو واش صحاح في نفس الوقت؟ لا، اذا غتكون خاطئه. واش هادو صحاح في نفس الوقت؟ غتكون خاطئه. واش هادو صحاح في نفس الوقت؟ غتكون خاطئه. ولكن الا جيت هنايا بي بار و كي بار صحاح في نفس الوقت، الوغ غتكون بي بار يعني الكونجونكسيون معاك دونك غتكون صحيحه. هنا انا علاش كنبحث كنحاول نلقى هاد العباره هذه واش هي هذه. الا لاحظتي هنايا من الجدول راهم بحال كيتشابهوا، هذه هي هذه وهذه هي هذه، وبالتالي غنكون قلت هاد الخاصيات هادو راهم صحاح. وهذا كيتسمى القانون ديال مورغان. كنتمنى هاد الشيء هذا يكون واضح هنايا، ونتلاقاو في فيديو اخر مع اوبيراسيون وحده اخرى. والسلام عليكم.